مساء الخير فلاوان، azul fellawen، صحة رمضانون. نكمل la pâte feuilletée، toujours la pâte feuilletée غاسية وانت تخدمها تخبيز. ان شاء الله تعجب les blettes. voilà، ندير لكم خبزه بالسبانخ كيما نقولوا. درت سبانخ، قليتهم شوية زيت وملح، شوية فلفل كحل، ثوم، شوية فلفل احمر حار، حتى صاروا هكذا طيبوا. عندي fromage râpé، شوية للداخل شوية من الفوق. عندي الفرماج تاع fromage blanc مع هذا ندير له من الفوق باش يذوب لي. وعندي بيضة باش ندير من الفوق. نبداو. درت la pâte feuilletée تاعي، je l'ai étalée هكذا رقيقه. voilà، ندير الحشوه هنا، ومن بعد درت هادو التقطيعات باش تجي الخبزة تاعي شاده. نبدا ندير les blettes تاوعي هكذا. لازم toujours نخلو deux doigts منا، ما لازمش تخرج الحشوه تاعي. voilà، voilà، هكذا. voilà، هكذا، هكذا. لازم نديرو فروماج، هذا fromage blanc تاعي هكذا. نزيد له fromage râpé من الفوق، تجي بنينه هكذا. تقدري ديريها ب viande hachée اذا حبيتي، ولا ال poulet، واش تحبي. انا الولاد كرهوا من la viande hachée، درت لهم اليوم هذه. ندير لها هاد الفرماج من الفوق، cheesy بنين، نحطوه يذوب. voilà voilà، هكذا من الفوق. ماشي obligé ديروه كاع الفرماج هذا، انا درتو بخاطر ماشي ما عنديش viande hachée، باش ندلوش البنه اكثر. donc دوك نبدا نغلقها هكذا، نغلق الخبزة تاعي منا، نروحو غير بالعقل. voilà voilà voilà، هاليك الخبزة تاعي. بالك الحشوه تاعك تخرج لك منا، لازم نغلقها bien. voilà، هاوليك. دوك نبدا ندير لها صفر البيض هكذا باش نغلق، باش هادوك باش يشدو، هادو باش يشدو لي. voilà، من هنا. voilà، هكذا. تبديهم هكذا باش تدي الشكل تاع. voilà، voilà، هاوليك هذيك الخبزة تاعي. دوك ندورها هكذا. تقدري ديريها هكذا. ديرها directement داخل السنيوه. اذا ما حبيتيش خليها هكذا directement، نحكمها نديرها داخل السنيوه تاعي. voilà، هذه السنيوه فرشتها papier cuisson. voilà، الخبزة تاعي نديرها هادوك، نديرها البيض من فوق. ها نديرها البيض. تقدري ديري تشبحيها بالسينوج ولا جنجلان. انا ولادي ما يحبوش، ندير fromage râpé من الفوق خير. voilà، نديرها هكذا fromage râpé هكذا. voilà، نخلي نديرها تتحمر في ال four، من بعد نوليو نشوفوها في طبق تقديم. خواتي، هي الخبزة طابت. كيفاش جات؟ راهي سخونه، ما نقدرش نمسها دوكا. بنينه. voilà، هذا وليدي اللي يهضر. هاي كيفاش تقرمش من فوق. ها voilà voilà، تقرمش. voilà، ان شاء الله تعجبكم. نشوفوها في طبق تقديم من بعد، نخليها ترتاح، نشوفوها في طبق تقديم. بنينه.